انت هتفضلي ساكته كده؟ اي حاجه بتحصل بتبصي لي كاني انا السبب؟ ماما، ايه اللي جابك دلوقتي؟ الو يا ماما. الو، مال صوتك؟ حصل حاجة تاني؟ لا مفيش حاجه، انا بس بطبخ اهو. باين من صوتك انه في حاجة. هو زعلك تاني؟ المره دي يا ماما مش خناقه عاديه، لا دي مشكله كبيره. يا حبيبتي كل البيوت فيها مشاكل، استهدي بالله بس. الجواز كده استحملي شوية، الطلاق مش لعبة، وبعدين الناس هتقول علينا ايه؟ استهدى بالله يا ماما، انا بقالي 5 سنين ما بعملش حاجه غير بستهدى بالله واستحمل. الراجل بياخدني للمره الرابعه اللي انا اعرفها، في الاخر تقولي لي استحملي وبيقول لي ايه ما بقتش اهتم بنفسي، والعيب فيا انا عشان بعمل له بطبخ وريحه البصل في هدومي وفي جسمي طول الوقت. انا ما بقتش استحمل خالص. طب والناس؟ هنقول للناس ايه؟ ناس مين يا ماما؟ انا اللي بتخان. خالتك ولا جيرانك صحابك اللي كانوا في الفرح هنقول لهم ايه يا بنتي؟ هنقول لهم بنت فلانة اتطلقت بعد 5 سنين، هيقولوا ايه؟ اكيد العيب كان فيها. انا هسافر وحدي. لا مفيش سفر مع صحباتك خالص، انا قلت الكلام ده قبل كده. انا بخاف عليك يا حبيبتي، الشارع وحشه جدا وكلام الناس ما بيرحمش، سمعه البنت زي عود الكبريت. انا بعمل ده كله عشان مصلحتك يا حبيبتي، عشان كلام الناس. يقولوا يا ماما انا مش عايزه اعيش كده. تعيشي واحنا نموت من الفضيحة؟ اخوك متجوز ومتنيل على عينه ومخلف ومستور، اشمعنى انت اللي حظك كده؟ كنت فين يا موكوسه لغايه دلوقتي؟ الساعه 9 دلوقتي، كنت بذاكر مع صحباتي وانا ما بذاكرش. اخوك يرجع وقت ما يرجع، هو راجل وانت بنت، اخرك الساعه 7 تكون هنا في البيت، فاهمه ولا لا؟ عشان هو راجل وانا بنت، هو ده السبب، عشان كده هو يخون عادي وانا لازم استحمل عشان احافظ على البيت. صوتك عالي يا نادية يا حبيبتي، انت اكيد عملتي حاجة غلط خليتيه يبص بره وانت عنيدة من يومك، تسمعيش الكلام ابدا. ايه اللي اتكسر ده يا موكوسه يا غبيه؟ ما بتعرفيش تعملي حاجه ابدا، غبيه على طول غبيه، ما بتعرفيش تعملي حاجه، مش عارفه تمسكي حاجه، كل حاجه بتقع من ايدك. انا اسفه، انا اللي كسرتها. أنا طول عمري يا فزلوك الصغير كنت فاكر نفسي طيب، لحد ما اكتشفت إني أحياناً مش بقول حاضر عشان طيب، أنا بقول حاضر عشان خايف أبان وحش قدام الناس. وده الفرق اللي غير حياتي بجد، والفرق ده هو الفرق بين الشعور بالذنب والشعور بالخزي. يلا كوباية الإسبريسو الجميلة بتاعتك ويلا بينا يا فزلوك الصغير. ونقول مسا على الناس الكويسه والمتفزلكه والمتفلسفه. اهلا بيك يا فزلوك الصغير في حلقه جديده من برنامج فزلكه وشويه دردشه، واللي بنناقش فيه موضوعات روحيه ونفسيه واجتماعيه. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا وخطير، وهو موضوع الشعور بالخزي. في فيلم عبقري وموجع جدا اسمه شيم، البطل فيه مش شخص فاشل او مجرم، ده بالعكس ده واحد ناجح ووسيم جدا وعايش في نيويورك، لكن ورا الصوره دي احساس عميق جدا بالخزي. البطل فيه مش بيتحرك بدافع المتعة قد ما بيهرب من إحساس عميق جواه إنه مش كفاية وإنه مكسور من جوه. كل علاقاته سطحية، الخزي ده بيخليه مش قادر يحب ولا يتحب، بيخليه عايش في سجن من الأسرار، مرعوب من فكرة إن حد يكتشفه ويشوفه على حقيقته، وكل اختياراته هي محاولة مؤقتة عشان يسكت صوته الداخلي اللي بيقوله دايما أنت مرفوض وما تستحقش تتحب. الصوت الداخلي ده يا فزلوك الصغير كتير مننا بيسمعه كل يوم بس بأصوات مختلفة. قبل ما نبدأ يا فزلوك الصغير عايزك تفكر في الفرق بين جملتين. الأولى أنا عملت حاجة وحشة، والتانية أنا شخص وحش. الأولى اسمها الشعور بالذنب، بتخليك تركز على الفعل اللي انت عملته فبتروح تعتذر او تصلحه. الذنب لو صحي بيخليك انسان افضل. لكن التانية اسمها الشعور بالخزي او العار، دي مش بتركز على الفعل نفسه لكن بتهاجم هويتك انت نفسك، بتخليك تحس ان انت الغلطة نفسها، انك معيوب وفيك حاجة مكسورة. الذنب بيقولك ارجع وصلح، لكن الخزي يقولك انكر واهرب واختفي واستخبى. ودي حالة البشرية كلها يا فزلوك الصغير، لما نعمل غلطة نغمض عينينا وكأننا بنلعب استغماية، بما ان احنا مش شايفين الناس فالناس كمان مش شايفانا. للأسف كتير مننا في مجتمعاتنا الشرقية اتربى على ثقافة الخزي، ثقافة بتركز على شكلك قدام الناس أكتر من صلحك مع نفسك، وبقينا نخاف من الفضيحة نفسها أكتر من المشكلة والغلطة والذنب نفسه. والسؤال هو ليه؟ ليه ثقافتنا بتصنع الخزي ده؟ وعشان نجاوب السؤال ده لازم نرجع لمسرح الجريمة الأول خالص. عالم النفس العبقري إريك إريكسون
بيقول ان شخصياتنا بتتكون خلال 8 مراحل في حياتنا. واحده من اهم المراحل التاسيسيه دي بتحصل ما بين 1.5 ل3 سنين من عمرنا، وتحدي المرحله دي هو الاستقلاليه مقابل الشك والخزي. في المرحله دي الطفل بيبدا يستكشف، عايز ياكل لوحده، عايز يلبس لوحده، ويبدا يفهم ويحس انه عمل تويلت على نفسه. لو الاهل شجعوه في بيئه امنه بيطلع من المرحله دي وهو حاسس بالثقه في قدراته. لكن في ثقافات الخزي بيحصل العكس تماما. استكشاف الطفل ده بيتقابل بالنقد وبالعقاب، وبدل برافو انك حاولت بيسمع انت غبي ما بتعرفش تعمل حاجه صح. والرساله اللي بتوصل له وقتها مدمره، وكانها بتقول محاولتك للاستقلال غلط، رغباتك عيب، انت نفسك فيك حاجه غلط. وهنا بدل ما يخرج بقوه الاستقلاليه بيخرج بجرحين وازمتين بيكملوا معاه طول العمر. الخزي، الاحساس العميق انه شخص سيء وانه ما يستحقش الحب والقبول، وده اول معتقد جوهري بيتشكل جوانا. والازمه الثانيه الشك القاتل في كل قدراته وقراراته واللي هيوصله للاحساس بالعجز، وده تاني اعمق معتقد جوهري بيتشكل فينا. الجرح ده يا فزلوك الصغير بيتفتح في كل مره بنغلط فيها واحنا كبار، او كل مره نحس بيها بالرفض او الفقر. ومع الوقت اتعلمنا ان الحب والقبول مش ببلاش، كنا بنكسبهم بالطاعه والدرجات النهائيه، فبنتربى على فكره مرعبه: انا محبوب بس لاني بعمل حاجات كويسه، مش لاني انا. فاكر يا فزلوك الصغير لما كنت تجيب 9 من 10 في الامتحان اللي عمرك ما جبتها اصلا، واول جمله تسمعها مش برافو عليك لكن راحت فين الدرجه الناقصه دي؟ في اللحظه دي عقلك بيسجل الكمال هو شرط الحب، واي نقص فيك هو فشل، بيستدعي على طول الخزي جواك. بتكبر وبتبقى شخص بيسعى لارضاء الناس بس، بتقول حاضر ونعم لكل الناس، مش عشان انت خدوم لكن عشان مرعوب من فكره انهم يزعلوا منك ويسيبوك تبقى وحيد، تفقد حبهم وقبولهم ليك، لانه في عقلك اللاواعي زعلهم منك معناه انت شخص غير مرغوب فيك وما تستحقش الحب والقبول منهم. في ثقافتنا العيب أقوى من الحرام. اتعلمنا إن أكبر كارثة مش الغلطة نفسها لكن الفضيحة، سمعة العيلة، شكلنا قدام الناس والجيران. دي كانت زي محكمة عليا أحكامها نهائية. فاكر يا فزلوك الصغير قصة جحا وابنه والحمار؟ احنا عاملين زي كده بالظبط، وفي الآخر شالوا الحمار على كتافهم عشان يرضوا الناس. مفيش حد مننا ما كانش فيه في الشلة بتاعته واحد عايز يدخل فنون جميلة، لكن يسمع من أهله الناس هتقول إيه؟ ابنكم رسام؟ خليه يدخل هندسة أحسن عشان منظره، وانت عارف عقد المهندسين واللي انا اكبر دليل عليها، الحلم بيموت مش عشان الهندسه احسن لكن عشان منظرنا قدام الناس اهم. هو كده كده يا فزلوك الصغير ربنا خلق المهندسين وباقي البشر. او بنت مش سعيده في جوازها وجوزها كل يوم بيضربها ويعنفها، فلو اتطلقت منه هتبقى وصمه عار على العيله وعلى نفسها، ونتيجه بتخاف تاخد اي قرار فيه مخاطره، بتخاف تغير شغلك والكارير بتاعك، بتخاف تسافر لوحدك، مش عشان خايف من الفشل نفسه لكن عشان خايف من كلام الناس لو فشلت. وجمله الناس هيقولوا علينا ايه بتفكرني باننا بنتعامل مع كائنات فضائيه اسطوريه ما حدش شافها بس كلنا خايفين منها، زي بالظبط جمله قالوا لي وما تعرفش مين هو اللي قال. طيب الاعمده دي بنت جوانا ايه؟ بنت ناقد داخلي صوته اعلى من صوت الرصاص، صوت خبير في تحويل اي فرصه لجلد الذات. الناقد الداخلي ده يا فزلوك الصغير عامل زي حماتك بالظبط، مهما عملت هتطلع فيك القطط الفطسانه، ولو ما عملتش حاجه برضه هتطلع فيك القطط اللي لسه ما اتولدتش. الصوت ده بيشتغل ازاي؟ لو نجحت يقول لك ده حظ، ما تفرحش قوي، اكيد هتقع المره الجايه. ولو فشلت يقول لك انا كنت عارف انك هتفشل لانك انت شخص فاشل طول عمرك كده. لو ارتحت يقول لك يا اناني، شوف الناس بتتعب ازاي وانت مرتاح. الصوت ده مش صوتك الحقيقي، ده مجرد صدى لاصوات قديمه متسجله جوه دماغك، صوت امك، ابوك، مدرسك، مجتمعك، والمشكله ان احنا بنصدقه. وهنا يا فزلوك الصغير بنوصل لاخطر منطقه لما نستخدم الدين نفسه لزراعه الشعور بالخزي ده. المشكله مش في الدين، المشكله في طريقه التربيه نفسها واستخدامنا احنا للدين. واحنا صغيرين سمعنا كتير عن حب الله الغير محدود والغير مشروط، لكن اتاذينا فعلا من ناس استغلوا سلطه الدين لحسابهم ويحددوا مين الصح ومين الغلط على هواهم، ومين هيدخل السماء او الجنه ومين هيدخل النار او جهنم، عشان بس يسيطروا على الناس. لكن كمان من اهالينا اللي بيهددونا بحاجات كتير زي لو عملت كده ربنا هيزعل منك، لو ما سمعتش الكلام ربنا مش هيوديك السماء او الجنه، او اعمل كده عشان ربنا يحب. رساله التهديد دي اللي وصلت لينا دي كانت كارثيه. حب ربنا كمان مشروط زي حب اهلنا، لازم اكسبه بافعالي، فبقت علاقتنا بربنا قايمه على الخوف من العقاب والخزي من عدم الكمال، مش على الثقه في الرحمه. وللاسف يا فزلوك الصغير بنحول الدين من مستشفى للنفوس المكسوره عشان تتعالج لاسم شرطه بيقبض على اي حد بيعمل اي حاجه. ودلوقتي جه وقت الفحص النفسي، ده اهم من فحص موتور عربيتك، الفحص الذاتي اللي بيكشف لك قد ايه انت متاثر بثقافه الخزي. جاوب نفسك بصدق وامانه، امتى اخر مره حسيت ان المشكله مش في اللي انت عملته بس لكن فيك انت نفسك؟ طب امتى اخر مره حد مدحك بجد وقلت في نفسك لو هو عرفني فعلا مش هيقول عليا كده؟ طب امتى اخر مره نجحت في حاجه فعلا وحسيت ان انت لازم تقلل من نفسك عشان الناس ما تفكركش متكبر؟ امتى اخر مره كنت عايز تقول لا بس سمعت صوت جوه دماغك بيقول لك عيب، الناس هتقول عليك ايه، خليك خدوم؟ طب امتى اخر
مرة ارتحت او خدت اجازة او سافرت حتى وحسيت انك شخص كسول ومالكش لازمة عشان بس عملت كده؟ طب امتى اخر مرة اشتريت لنفسك حاجة غالية عشان نفسك فيها او محتاجها؟ او اتفسحت فسحة بره مصر عشان تنبسط وحسيت فورا انك لازم تبرر للناس ليه عملت كده؟ لو على الاقل سؤال واحد من دول كان عامل زي صباعك الصغير لما يتخبط في رجل الكنبه في الشتاء، يبقى الحلقه دي مش عن علم النفس خالص، الحلقه دي عننا. لو تغلط غلطه كبيره في الشغل، هل اول همك هو ازاي تصلح الغلطه دي وتتعلم منها، ولا اول سؤال بتساله هو مين عرف بالغلطه دي وازاي نخبيها وشكلك بقى ايه قدام الناس؟ لما تجرح شخص قريب منك، هل احساسك بالسوء نابع من رؤيه الوجع في عينه ورغبتك في الاعتذار، ولا نابع من الخوف ان الشخص ده ياخد فكره وحشه عنك ويقول لكل اصحابك واللي حواليك؟ لو انت غلطت او حد من اسرتك او عيلتك غلط، قد ايه بتعمل مجهود انك تعترف ان في غلط حصل ايا كان مين اللي غلط، ولا بتعمل مجهود اكبر عشان تخبي الفضيحه دي؟ الناس يا فزلوك الصغير عندها موهبه رهيبه، تديك نصيحه بثقه كامله، بيقول لك خش هتجيبك لغايه لما تلبس في الحيط وساعتها يقول لك انت مش عندك مرايه، مش شايف، شيل مسؤوليتك. احنا مشكلتنا يا فزلوك الصغير فاكرين ان احنا كبار وبناخد قرارات عقلانيه، بس في معظم الوقت احنا مجرد اطفال في اجسام كبيره لابسين دروع مصديه وبنحارب حروب قديمه في ملاعب جديده لغايه ما اتهلكنا. الخروج من سجن الخزي يا فزلوك الصغير مش سهل ابدا، لانه محفور جوه هويتنا، بس هو ممكن. والبدايه انك تبعت رساله جديده للطفل اللي جواك، رساله بتقول انا محبوب ومقبول بغض النظر عن اي حاجه. افصل بين الفعل والفاعل، انت مش اخطاء، دي اول واهم خطوه. المره الجايه لما تغلط امسك نفسك قبل ما تبدا جلد الذات، وبدل ما تقول انا فاشل قول بصوت عالي انا انسان محترم عملت تصرف وفشل وهتعلم منه. الفصل اللغوي مهم لانه تدريب لعقلك على مهاجمه المشكله مش مهاجمه نفس. الخطوه الثانيه شارك قصتك مع حد امن تاني. الخزي بيكبر وينمو في الظلام والسر، لكنه بيموت في النور، بيفقد كل قوته لما بتحكي. دور على شخص واحد امن في حياتك، صديق، معالج، شريك حياتك، تقدر تحس بالقبول قدامه ومنه بالرغم من المشكله اللي عندك والغلط اللي عملته. مشاركه ضعفك مع شخص امن هي اقوى علاج للخزي. عامل نفسك بنفس الرحمة اللي بتعامل بيها طفل صغير غلط. هل هتصرخ في وشه وتقول له انت غبي، ولا هتطبطب عليه وتقول له كلنا بنغلط وكلنا بنتعلم؟ ليه ما تعملش ده مع نفسك؟ ودي مش دعوة لتبرير الغلط ولا دعوة انك تبقى مستبيح في الغلط. المرة الجاية لما صوت الخزي يبدأ يصرخ جواك تخيل انك بتكلم طفل خايف وحاول تطمنه. في النهاية يا فزلوك الصغير قيمتك كإنسان مش ورقة في البورصة تطلع وتنزل حسب النجاح قيمتك ثابتة، والتحرر الحقيقي لما تدرك انك مش محتاج تبقى مثالي عشان تبقى محبوب ومقبول. انت بس محتاج تكون حقيقي، والحقيقه اننا كلنا بنغلط، كلنا بنضعف، كلنا نستحق فرصه جديده كل يوم، اولا وقبل كل حاجه من نفسنا. استناني يا فزلوك الصغير في حلقه جديده الاسبوع اللي جاي من برنامج فزلكه وشويه دردشه. ما تنساش تعمل لايك وشير وتشترك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.